ومكملين معاكم على شبكة همسة ومجلة همسة ومهرجان همسة للفنون والآداب الدورة الرابعة. وزي ما انتم شايفين كده علم لبنان منور قدام الكاميرا، ومعانا الشاعر والأديب وليد حرفوش. أستاذ وليد منور مصر وألف مبروك الفوز. أهلا وسهلا بكم، شكرا لمجلة همسة ولمهرجان همسة الدولي للفنون والآداب. وفي الحقيقة مصر هي منورة بأهلها وبكتابها وأدبائها وقادتها الكبار. أستاذ وليد، شعورك إيه لما لقيت اسمك منور في الفائزين في المهرجان؟ طبعا يعني كأي شاعر يطمح إلى الفوز والمنافسة الشريفة، يعني اعترتني هزة الانتشاء بالنصر، فيعني كان حدثا فارقا بالنسبة لحياتي الأدبية. فيعني هو هدف وطموح أو مطمح لكل من يخوض في هذا المضمار الصعب، خاصة أننا في هذا الزمن يعني نعيش حالة من التهميش على صعيد الأدب والثقافة. فأتت مسابقة مهرجان نسمة همسة للفنون والآداب لكي تميط عنا اللثام وتزيل عنا الغبار المتراكم بسبب الظروف الاقتصادية والاجتماعية والسياسية التي تؤثر بحياتنا الاجتماعية، لنبرز على الساحة الأدبية من خلال هذه المسابقة ومن خلال هذا المهرجان. أستاذ وليد حرفوش، لبنان مليئة بالأدباء والشعراء الكبار، لماذا لا نرى لبنان على الساحة الأدبية في المهرجانات الدولية؟ مع شديد الأسف لبنان في هذه المرحلة لديه الكثير في الحقيقة من الرموز الأدبية والشعرية والفكرية والفنية لا زالوا يكافحون ويناضلون في هذا المضمار، ولكن الظروف السياسية التي يعني تؤثر على صورة المثقف اللبناني والتي تستأثر بكل المشهد الثقافي والاجتماعي أثرت على هؤلاء، وربما آثروا يعني أن يبقوا في الظل قليلا إلى أن يعني تنقشع الظروف ويعني وتزال العوائق وال يعني الصعاب التي تعتريهم في مسيرتهم الفكرية والأدبية. مهرجان همسة والدكتور فتحي الحصري قدر يجمع الأدب والشعر العربي من المحيط للخليج في الدورة الرابعة؟ بالفم الملآن أقولها نعم، وأنا أريد أن أتوجه إلى هذا الرجل الفذ بالشكر الجزيل، لأن مهرجان همسة ليس فقط مهرجان للفنون والأداب، مهرجان همسة وضع الأدب والمهرجانية الأدبية على خط الحضارة. يعني هو قفز بقفزة حضارية بجميع الشعراء والفنانين والأدباء والثقافة إلى مستوى الحضارة حيث يجب أن يكونوا، لأن كما تعلم يا أخي الكريم أننا نعيش في حالة من التجاهل والتهميش، وأصبحت الساحة الفكرية والفنية والأدبية لمن لا يستحقونها، ولا أريد أن أسف في هذا المجال. فأتى مهرجان همسة بمجهود الأستاذ والدكتور فتحي الحصري لكي يفتح الطريق عريضا أمام الذين همشوا على خارطة الأدب في هذا الوطن العربي الكبير. أستاذ وليد حرفوش، آخر حاجة عايز أسمعها منك، سمعتك 3 مرات بتقدم نفسك على منصة الشعر. نعم. بتقول رباعية، يا ريت نختم بها اللقاء. نعم، أقدم نفسي للقارئ والمتلقي ببيتين من الشعر أقول فيهما: أنا في الشرق عصفور جريح حباني الله أسرار البيان، إذا غردت تؤلمني جراحي وإن أمسكت عاتبني زماني، وأعتقد بعد اليوم لن يعاتبني زمان. وإن أمسكت عاتبني زماني. شكرا للشاعر الكبير وليد حرفوش، ومرحبا بك في مصر ومرحبا بك في مهرجان همسة، نورتنا. الشرف يا أخي، شكرا لكم ولاهتمامكم ولجهودكم. شكرا لحضرتك. أهلا وسهلا.